سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير. غبرت عليكم، ما حطيتش لكم الفيديوهات، وكاين ان شاء الله اليوم فيديو جديد، vlog جديد. كيف ما شفتوا معايا، اختكم كاينه في مراكش، مدينة الحمراء، غزاله يا البنات، واحد الجو فيها يا سلام. مشيت نفوج شوية مع راسي ونستغل اي لحظة جاتني واي فرصة جات، بنادم خاصو ما يضيعهاش. الكوزينة والروتين ديال كل نهار راه تيطلع في الراس، وبنادم خاصو يبدل عاود الجو شويه. تنديروا ال vidange باش نرجعوا عاوتاني طاقة ايجابية ان شاء الله. جات فرصة وما ضيعناهاش، الحمد لله. كيف ما تتعرفوا، اختكم راه ما سافرتش في الصيف نهائيا، من الدار لل clinique، من ال clinique للدار، يعني هداك الشيء راه تيطلع في الراس وبنادم تيعيا. يعني كل اللي تديريه اليوم تديريه غدا، اللي تديريه غدا تديريه بعد غدا، يعني هادشي تيطلع في الراس. بنادم ضروري خاصو يخرج شويه، ضروري بنادم خاصو يفوج شي شوية باش نرجعوا ان شاء الله بطاقة ايجابية. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، فيه بزاف الحوايج اللي هما زوينين. هاد البوتيكه البنات راه خطيره، دايرة واحد البرومو ما تصوروهش على البال، كل شيء 100 درهم. كاينه واحد الجهة اللي دايرين لها 150 درهم، انا غادي نوريها لكم، واللي حاطين جيت عاوتاني بثمن اخر. كيف ما شفتوا معايا، خديت واحد الصباط غزال، واحد السبرديله عاود زوينه، في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله وغادي نشاركها معكم، وغادي نديكم معايا عفوا حتى l'hôtel. المهم غيكون فيديو زوين خفيف ظريف، تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. اللي باقي ما شاركش في القناة شارك اختي في القناة باش يوصلك كل جديد. مع اختكم دنيا vlog، ومرحبا بكم عندي. شوفوا البنات، صنيدلات خطيرين، واحد la fontaine اللي دوزت لكم واعرة واعره. حيدت لكم الصوت كي تتعرفوا، الموسيقى من حقوق الطبع والنشر، يعني ما خاصنيش نحط هذا. وبصراحة ما بغيتش ندير لكم شي موسيقى هكا، بغيت ندوي ونقول لكم شنو كاين ونتحدث معكم شي شويه. كيف ما شفتوا معايا، solde 100 درهم، à partir من 100 درهم، راكم قريتو ال panneau. زوينين، صنيدلات غزالين. هاد الصنيدلات البنات كانوا تيديروا شي 380 درهم، ايه 380 درهم. الصيكان داكشي عندهم qualité غزاله. هذا بوتيك كاين في المول ديال مراكش البنات، وحلو عاود بوتيك هنايا عندنا في كازا، كاين في هذا في المول، وكاين في مارينا مول، سميتو مافي، يعني بدلوا لي غير السمية فقط. عندهم سكان غزالين، عندهم qualité خطيره، سبرديلات زوينين، صبيبطات، صنيدلات، بانطوفات، سيكان. شو هاد ال mocassin هزاتو هاد السيده، كان محل عامر ورغم ذلك صورت لكم غير شي شويه. المهم الفيديو ما غاديش يجيكم طويل بزاف. هاد الصنداله حتى هي غزاله، داروا ليها 100 درهم. شوفوا البنات، انا نقرب لكم الكاميرا، 280 درهم، هي 5600 ريال، هبطوها ل 100 درهم. liquidation البنات، باغيين يحيدوا كل شيء باش يدخلوا ان شاء الله سلعه جديده. شوفي هاد الصبابط غزالين، شوفوا عفوا هاد الصبابط غزالين زوينين، تيجيو مع جليلبات مع ال classe، اي حاجة لبستيها اختي تيجيو يحمقوا. هاد البانطوفات عاود اللي ولاو دابا جداد. هاد الصبابط حتى هو عجبني الصراحة ديال الجين، 280 درهم البنات هاد الصباط. كاينه شي حاجة اللي داروا فيها برومو، وكاينه شي حاجة اللي خلوها بنفس الثمن ديالها، ولكن صنيدلات كاملين داروا ليهم 100 درهم. حنا طوينكات، سنيسلات، كورميطات، داكشي عندهم زوين البنات، qualité غزاله بزاف. شوفوا هاد السيده، والله الا صحابي غير ديال بصح، ديري لها الفولق، ملبسينها عباية، وهذا مع كنت نساهي كنت نصور درت لقيتها واقفة حدايا. ها نتوما داكشي غزال، عندهم بوتيكه بصراحة زوينه. ما تندير ليها الاشهار لا والو البنات، غير مشيت ودرت لكم. شوفوا هنا عاود البرومو، تندير اشهار فابور الصراحه. والله العظيم خرجنا قلت غادي نصور لكم باش تشوفوا الجديد وكيف ما قلت لكم راه كاينه بوتيكه عاود تحلوها في مرة مرة بحال البرومو تيكون زوين، حاجة تكون 300 درهم ولا 400 درهم تيهبطوها ل 150 درهم ولا 200 درهم، راه برومو زوين هذا، اي واحد يبغي يستغلو. وغادي ندور لكم شوية في المول ديال مراكش، ومن بعد ان شاء الله غادي نجلسوا في قهيوه. المهم نتوما معايا تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، الفيديو خفيف ظريف وزوين بزاف. هذا المول ديال مراكش البنات عامر، ولكن ماشي بحال ديالنا البنات، واخا هكاك راه قانط، يعني ديالنا حنا فروجي كبير زوين فيه البوتيكات بزاف. وجلسنا في واحد القهوة اللي غزاله رومانسية كيف ما شفتوا معايا، واحد المنظر غزال. مراكش الصراحة زوين، كيعجبني انا مراكش، وقريب لكازا. بنادم مرة مرة كيف ما قلت لكم يخرج يبدل الجو، ما فيها باس. بصراحة حنا محتاجين بزاف لهذا الشيء، بنادم يبدل واخا غير من دار لدار، تحسي براسك بعدا راكي فوجتي. اما تبقاي اختي في نفس المحل ديالك اليوم غدا بعد غدا، راه صعيب الحال بزاف. وهذه هي الدخلة ديال لوطيل. بطبيعة الحال ما غاديش نحط لكم الاسم ديالو باش ما نديرش ليه اشارة، هو فابور. اوتيل زوين غزال، طبيعة غزاله البنات، والله القاسم غير حطيت رجلي انا في مراكش حسيت براسي ارتاحيت وبدلت الجو. الصراحة عجبني الحال بزاف، واخا ما كانتش ايام زعما طويلة بزاف، ولكن المهم بدلت شي غير نهار ولا يومين راه كافيه. شي نبدل غير دار بدار تتحسي براسك راكي خرجتي وراه بدلتي. ماشي بالضرورة اختي خاصهم يكونوا عندي فلوس، وماشي بالضرورة خاصني نسافر ولا خاصني نمشي بحال هكا شي اوتيل يكون زوين ولا هذا باش نتسمى راني سافرت، لا، غير دار بدار. المهم تحسي براسك راكي بدلتي وبدلتي الروتين ديالك ديال كل نهار، وفيقان اختي مع 7 الصباح وتماره، طيبي اليوم طيبي غدا، واللي تديريه اليوم تديريه غدا. يعني بنادم ضغوطات، راه صعيب، صعيب الحال بزاف، صعيب الحال surtout الناس اللي مرض. يعني بنادم خاصو يبدل الجو شويه. وانا اختي رجعت لكازا عاوتاني، رجعت لمحالي، انا رجعت لكازا وغادي نشارك معكم هذاك اللي خديت. الصراحة ما خديت شي حاجه، غير كيف ما قلت لكم لقيت هادشي برومو وبثمن اللي هو زوين. هادي خديتها ب 150 درهم، راني لبستها كيف ما شفتوا معايا، دشنتها، خديتها ب 150 درهم، كان دايرة 7000 ريال داروا ليها. ولقيت غير وحده البنات، لقيت غير وحده هي اللي لقيت، واخا لقيت النمرة اللي كبر مني، ما لقيتش النمرة ديالي، ولكن ما بغيتش نخليها، لبست مع واحد قشرت شوية غلط. المهم خديتها ما خليتهاش، هذه ب 150 درهم البنات. وخديت عاود واحد الصباط عاود بنوريه لكم، حتى هو غزال، تيجي مع جليلبات وهذا. ها نتوما وصلت نهاية الفيديو، نتمنى يكون فيديو خفيف وظريف على قلوبكم. واللي باقا ما اشتركت في القناة اشتركي في القناة باش يوصلك كل جديد. الصبيبيط هو هذا اللي خديت، ها نتوما 100 درهم البنات، فابور عطاوه ليا، غزال، اللون ديالو زوين، كيتماشى مع اي حاجة لبستيها. حتى هو ما لقيتش النمرة ديالي، لقيت النمرة اللي كبر مني، ولكن مهم الثمن ديالو فابور البنات، غزال زوين و qualité غزاله. انا بصراحة فين ما تمشي لمراكش ضروري خاصني ناخذ من عندهم pièce ولا جوج. وصلت نهاية الفيديو، غادي نقول لكم الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله الى بغى الله، وتهلاو في ريوسكم.